كامل تكونوا ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديده وفي روسيت جديده. اليوم راح نديرو كيف ان شاء الله ان كيك بلي غيزان ساك. راح نديرو كيك بالزبيب. هاد لو كيك راح يجينا بزاف ناجح وبزاف بنين. تبعوا معايا لي زانغريديون. بسم الله نبداو بلي زانغريديون تاع هاد لو كيك. اول حاجه عندي هنايا 350 غرام تاع فارينه مغربله، 200 غرام تاع زبده تكون طريه، باكي تاع لا ليفور خميره الحلوى، عندي مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني، هنايا عندي مغرفه تاع بيكربونات، وهنايا 200 غرام تاع سكر كريستاليزي، عندي هنايا 4 حبيبات ولاد الدجاج كاملين، وهنايا عندي 50 غرام تاع الحليب. وكما قلت لكم لو كيك ديالنا اليوم راني نديرو لداخل بزبيب. عندي كمشه تاع الزبيب. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع لو كيك ديالنا. كما راكم تشوفوا هنايا عندي هذيك الحفنه تاع الزبيب، نفرغ عليها كميه تاع الماء ونخليه يريح مده 20 دقيقه باش هذاك الزبيب يولي طري ويتنفخ. نخلوه دو كوتي يغوبوزي ونبداو نخدموا لاباري تاع لو كيك ديالنا. بسم الله نبداو لا بريباراسيون تاع لاباري تاع لو كيك ديالنا. كيما راكم تشوفوا فيا راني بديت ندرب الزبده بالباتور توجور بلا بروميير فيتاس. اللي عندها بيتران تقدر تستعمل بيتران، انا فضلت نخدم لكم بالباتور باش نساعدوا الاخوات اللي ما عندهمش بيتران. مام بالباتور تقدروا تخدموا ولو كيك ديالكم يجيكم ناجح وهايل. نضربوها مليح بلا بروميير فيتاس، نطلعوها شويه. بعد ما طلعتها بلا بروميير فيتاس توجور نحب نحبط هاد لي كوتي باش ما تروحليش من نضيفوا عليها الدفعه الاولانيه تاع السكر. قلت لكم 200 غرام تاع السكر، ديروها على 2 دفعات ونواصلوا نطلعوا هذيك الزبده مع السكر. نضربوهم بيان باش ينسجموا لنا مليح. ضربت هذيك الكميه تاع الزبده مع الكميه تاع السكر الدفعه الاولانيه، زدت عليه الدفعه الثانيه ونواصلوا نطلعوهم بالباتور حتى ينسجموا لنا مليح. نخدموهم بيان حتى يذوب هذاك السكر. بعد ما طلعناهم مليح طلعنا هذيك الزبده مع الكميه هذيك تاع السكر، نبداو هنايا نزيدو في هذاك البيض غير بالعقل. الا قدرنا غير بالحبه، هذا الحبه الاولى، ونضربوها بالباتور كيف حتى ينسجموا لنا كامل هاد لي زانغريديون. نزيدو في لا دوزيام فيتاس. نزيدو الحبه الثانيه تاع ولاد الدجاج توجور غير بالحبه كيما قلت لكم، ونخلطوها بنفس الشيء حتى ينسجموا لنا كامل. توجور لا بروميير فيتاس، غير يتخلط لنا نزيدو لا فيتاس. نكمل توجور بلا ميم ميثود. نزيد الحبه الثالثه تاع ولاد الدجاج ونضربها، ونزيدو الحبه الرابعه ونضربوهم كامل، نزيدهم نطلع بيان هاد لاباري ديالي ونرجع معكم. كما راكم تشوفوا هنايا معايا هذيك النتيجه اللي تحصلنا عليها كي طلعنا هذيك الزبده مع السكر و4 حبات ولاد الدجاج. بعد ما طلعتهم كامل بالباتور نحطوها دو كوتي ونجو لا دوزيام ايتاب. نروحو ايتاب باغ ايتاب باش تفهموا عمليه بزاف سهله. هنايا عندي في بول هذيك 350 غرام تاع فارينه اللي قلت لكم كنت غربلتها. نجي نضيف عليها هنايا باقي المكونات. لافاني لازم نغربلوهم كامل. هذاك الباكي تاع لا ليفور تاع خميره الحلوى كيف نغربلوه. سي بيان كي نغربلو كامل المواد الناشفه ديالنا باش لو كاطو تاعنا يجينا مهوي وخفيف. وهنايا نزيدو هذيك المغرفه تاع البيكربونات توجور نغربلوها. نحو كامل هذوك لي غرومو
ونخلطوا هاد لي زانغريديون في لا سباتول باش ينسجموا لنا كامل. عمليه سهله، وهاد لو كيك راح يجيكم بزاف ناجح. فوالا، وهنايا كيما راكم تشوفوا راني نضيف على هاد الخليط تاع الفرينه وهذوك المواد الناشفه، راني نزيد لهم هذيك الحفنه اللي شمخناها تاع الزبيب، قطرتها بيان، نحيت لها كامل هذاك الماء، ونضيفوها على هاد المواد الناشفه. فوالا، نخلطوها كامل. لازم نديروا هاد العمليه باش لو كيك ديالنا كي نحلوه لداخل هذوك الحبيبات تاع الزبيب نلقاوهم مزربعين. لو كان نحكموا الكميه تاع الزبيب ونخلطوها ديريكتومون في لاباري تاع الزبده، هذاك لو كيك ديالنا ماش يجينا مزربع من الداخل. كي نفتحوه نلقاو هذوك الحبيبات تاع الزبيب كامل في لو فون تاع لو غاتو ديالنا. هكذا كي نخلطوه مع المواد الجافه راح يجينا ايباربيي لداخل. فوالا، يعني مزربع. نخلطوهم كامل باش ينسجموا كامل مليح، ونبداو نضيفوا هاد الفرينه على زوج دفوعات. نخلطوا هذيك الفرينه مع المواد الناشفه والزبيب، نخلطوه مع داك الخليط اللي طلعناه تاع السكر والزبده والولاد الدجاج، نديروه اون بارتي هكذا، ونخلطوهم مليح بالفوي. ما ترموش على ضربه، حطوه غير بالعقل. فوالا، نخلطوه بيان حتى تدخل لنا كامل هذيك لا فارين. نجبدو توجور لي كوتي. فوالا، ونزيدو عليه هذيك الدفعه الثانيه تاع لا فارين اللي بقات لنا في لو بول، نفرغوها كامل. وتوجور نكملو نخلطوه غير بالفوي حتى ينسجموا لنا كامل لي زانغريديون هادوما كيف كيف. نخلطوهم غير بالعقل، نجبدو توجور لي كوتي. اي اون ديرني وفي الاخر ما ننساوش هذيك 50 مليلتر تاع الحليب اللي قدمتها لكم في المقادير، نفرغوها مع الاخر كامل كيف كيف. ندخلو غير بالعقل هذا الحليب في هاد لي زانغريديون الاولانيين، نحركوها غير بالعقل حتى يدخل كامل. سعفوا لو كيك تاعكم بالعقل لاباري ديالكم باش تحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا، لازم يدخل كامل هذا الحليب مع لي زوتر انغريديون. فوالا، بعد ما دخلت كامل هذاك الحليب مع بقيه المقادير نديروا له هذه العمليه. عمليه سهله غير هكذا باش يجينا خفيف من الداخل ومهوي. هكذا نخلطوهم مليح بهاد لا فاصون باش لو كيك ديالنا كما قلت لكم هاد لاباري تخفف ويدخل لها الهواء. فوالا، ولاباري اكيك ديالنا راهي واجده كما راكم تشوفوا معايا. هنايا جبت ان مول اكيك. المول تاع الكيك هادو هما المعروفين، كاين تاع الزجاج وكاين هكذايا تاع الحديد، كل وحده والشكل اللي عندها. غلفتو بابي كويسون ودهنتو بشويه زبده من تحت اون سي جامي يلصقنا. فوالا، ونبداو نحطو غير بالعقل كميات قلال نتاع لاباري اكيك ديالنا، غير بشويه، ما تحطوش دفعه واحده، غير بالعقل حتى نكملوه كامل باش يجينا مستوي ويجينا لو ميم نيفو. فوالا، نسح برك يدي. نبداو نحطوه كما قلت لكم تدريجيا، كل ما تحطوا ستووا. فوالا، شوفوا القوام تاع هاد لاباري تاع لو كيك ديالنا ما جيناش كيما تاع المسكوتشو خفيفه، جينا شويه ثقيله. صح لو كيك ديالنا ماش راح يجينا معجن من الداخل. هاد الوصفه اللي عطيتها لكم وصفه بزاف ناجحه، عندي وقت طويل وانا معتمدتها وما شاء الله دائما فرحانه بالريزولتا ديالها. فوالا، حيجينا لو ميم كيك كيما يتباع عند لي باتيسي، كيما اللي يتباع في المحلات. الداخل ماش حيجينا خفيف ولا موالو كيما المسكوتشو، او كونطرير راح يجينا معلك، وقد ما يبقى قد ما راح يكون الريزولتا تاعو هايل. سي لو فري كيك. فوالا، توجور نمشوه ونستووه على استقامه واحده حتى نكملو كامل هاد لا كونتيتي. نكملها كامل نستويو كيف كيف لو كيك ديالنا ونرجع معاكم. بعد ما كملت حطيت كامل هذيك لا كونتيتي تاع لاباري في لو مول كما قلت لكم، نبداو نستووه كامل باش يجينا لو ميم نيفو، ما يطيبناش مايل ومعوج. فوالا،
مشوه كامل ولحقوه حتى لي كوتي. فوالا باش نتحصلوا على شكل شباب بعد ما يطيب هكا باش تشوفوا بيان. فوالا نلحقوا منا راهو شويه حابط، نعاود نليسيه ونستويه باش يكون لي كامل على استقامه واحده. فوالا هكا راهو بيان. كما راكم تشوفوا معايا هنايا عندي موس راني دهناتو بشويه زيت، ونجي ندير هكذايا لو كيك ديالي خط مستقيم باش يطيب لنا مشقق. هاد لا ميثود هادي نديرها بزاف في الوصفات تاع البريوش، كي نحب ندير خبزه طويله تاع البريوش ولا في لي كيك باش يجينا هذاك التشقاق كيما اللي يتباع عند لي باتيسي. ما ندخلوش يدنا حتى لتحت، غير من الفوق نرسموا هاد لو تري. فوالا باش نتحصلوا على نتيجه شابه وديكور شباب. نعاود نطلع هاد لي كوتي تاع البابي كويسون باسكو لو مول ديالي انايا رايح بالطول ماشي عالي بزاف. فوالا نطلع كامل هاد لي كوتي باش لو كيك ديالنا يجينا عالي ويجينا شباب. ولو فور بيان سور راني مشعلاتو من قبل على 180 درجه. لو كيك يحب سخانه، يحب سخانه تاع لو فور باش يعلى وتجي النتيجه تاعو تجينا مليحه. كما قلت لكم راني مسخنه لو فور تاعي على 180 دوغري ومنقصت له شويه ندخلو يطيب من التحت. كي يطيب نشعلو له من الفوق باش يتحمر. و بوغ لا دوري تاع لا كويسون مده تاع الطهي ابوبري شد لي موالفي شد لي حتى ساعه غير ربع، كل وحده على حساب لو فور تاعها وعلى حساب السخانه تاع لو فور تاعها. ندخلو هنايا يطيب على نار قليله ونتلاقاو ان شاء الله بعد ما يوجد. لو طون لي لو كيك ديالنا راهو في الفور يطيب، جيت نوجد معكم هنايا لا ديكوراسيون ديالو. كيما راكم تشوفوا في مقله بعد ما خليتها سخنت مليح حطيت كميه قليله تاع اللوز افيلي وراني نحمص فيه. تقدروا تحمصوه في لو فور، انا توجور نحمصوه في الفور ونحطو دو كوتي. نهار نحب نخدم به دي روسيت نخدم به، مي كوم اليوم لو فور تاعي راهو مشغول راني نطيب فيه لو كيك، حبيت نقول لكم بلي كاينه اون اوتر استوس نقدروا نحمصوه غير في المقله على نار قليله حتى يبدا يتحمر وياخذ ليجيرمون لا كولور دوري. فوالا نقلبوه ما نغفلوش عليه حتى يتحمر واللون ديالو يولي شباب. هاك الفلوس ديالنا افيلي بعد ما حمصتو غير في المقله، ما خداش معايا بزاف وقت، تحمر بيان لا كولور تاعو ولات دوغي ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنايا لو كيك ديالنا طاب راهو واجد. هذا من خرجتو من الفوق راهو سخون شويه، استغرق لي مده ساعه غير ربع مده لا كويسون ديالو. فوالا نحطو فوق لا كري باش يبرد لنا شويه وما يعرقش، ونحولو هذاك لو بابي كويسون. كما قلت لكم راهو سخون طاب ما شاء الله. كما راكم تشوفوا فيه خرج هايل بزاف ناجح. نحلو كامل هاد لي بابي. فوالا راني مخليه هاد لو كيك ديالنا يبرد في غردو. شوفوا التشققات اللي خرجوا له من الفوق، الشقه هذيك اللي خرجت ما شاء الله باين باللي ناجح، ميم لا كولور ديالو هايله. نخلوه يبرد بيان ونجوزو ليطاب تاع لا ديكوراسيون. بعد ما خليت هاد لو كيك ديالي برد بيان وبرد في غردو نجوزو هنايا ليطاب تاع لا ديكوراسيون. كيما راكم تشوفوا عندي هنايا لا جولي دوبتها شويه في الميكرووند، وهنايا عندي هذاك اللوز افيلي اللي حمرناه كيف من قبل، وعندي هنايا شويه لي سوريس كونفيت. فوالا بالنسبه لا ديكوراسيون كيما نقول لكم دائما سي او شوا، كل وحده ديكوري على حسب مقدورها وعلى حسب واش عندها في الدار. فوالا باسكو انا خيرته لكم سوا كيما تاع لي باتيسي، الوغ حبيت ندير له هذيك لا ديكوراسيون تاع بكري. فوالا ندهنوه كامل بهذيك لا جولي. تقدروا تدهنوه ميم بلا كونفيتور، اللي عنده معجون في الدار يقدر يدهن. بصح انايا حبيت نغاردي هذاك لو غو تاع بكري وكيما تاع المحلات. فوالا نديكوريه كامل بلا جولي باش يلصق لنا هذاك اللوز افيلي اللي رانا رايحين ديكوريو به. تقدروا تعوضوا ميم هاد لا جولي بالعسل، المهم بس ما يلصق لكم هذاك اللوز كيما قلت لكم ديجا. فوالا ندهن كامل لي كوتي باش يلصق لي مليح. ديجا ريحته ولا راهي ما شاء الله، فكرنا في ريحه لو كيك تاع زمان.
فوالا. ونبداو نلصقوا هذاك اللوز ايفيلي اللي حمصناه كيف كلمسه هكذا غير من الفوق لي كوتي تانيك والجناب ديالو بيان سور. نكمل نلصق كامل اللوز ايفيلي ديالي ونديكوري هاد لو كيك ونتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم. هاوليك لو كيك ديالنا بعد ما وجد وكملت له كامل لا ديكوراسيون، خرج ما شاء الله بزاف ناجح فريمون. الريحه ديالو تفكركم في ريحه لي باتيسيي تاع زمان ولي بولونجري، فريمون خرج هايل. نتمنى ان شاء الله تجربوه وينال اعجابكم. قسمته معاكم باش نشوفوا كيفاش جانا من الداخل. فريمون جانا ما شاء الله هايل بزاف خفيف، وكما قلت لكم ما يجيناش كيما المسكوتشو، يجينا معلك من الداخل. فوالا نوريكم ان مورسو كيفاش جانا. فوالا شوفوا داك الزبيب خرج ما شاء الله هايل. كيتقسم وحده، قد ما تخلوه يتقعد قد ما راه رايح يزيد يولي خير وخير. هذه لا غيسه تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها وتشاركوني تطبيقاتكم. حطوا لي تطبيقاتكم في لو جروب، راني رايحه نخلي لكم لو لين تاع لو جروب فيسبوك في لابار دانفو. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده مع وصفه جديده. مع السلامه.